عايز اخد الدولارات دي اجمعها عشان اعمل صفقات، وعمال اظبط كذا صفقه ان انا اعملها بالتقسيط. او الجمهور غضبان مني عشان خاطر مش عارف اعمل صفقات، عشان بحاول ادفع فلوس بالتقسيط. طب هو انت بتقسط ليه؟ هو انت مش المفروض معاك فلوس؟ ما هو انا معايا فلوس، بس انا ما ينفعش اتجه الاتجاه التاني زي ما الزمالك بيعمل. ما ينفعش ان انا اخد الفلوس اللي معايا كلها، الدولارات اللي معايا كلها، وادفعها في صفقه. طب انا عندي مدربين جنسيات مختلفه، وعندي لعيبه جنسيات مختلفه. انا ما بتكلمش على كره القدم بس في النادي الاهلي، انا بتكلم على كله. الناس دي هتقبض زي كل شهر؟ لا. فبالتالي انا كاداره محنكه الطبيعي ان انا اشتغل بالتقسيط. طب هو انت ليه اتحاد الكوره ما ادكش فلوسك؟ ما اعرفش. طب ليه الكاف ما ادكش فلوسك؟ ما اعرفش. طب الناحيه الثانيه كان موقوف له القيد وبيفلس ومش معاه فلوس، جاله قرض مش عارف بكام مليار دولار، فجاه مده القيد اتمدت 15 يوم. وانا على فكره كنت ساعتها ما كنتش عايز مد القيد دي تتعمل، لان كانت في مصلحه الزمالك مش في مصلحتي. المهم القيد اتمد وجاب صفقات والقيد اتفك والدنيا حلوه.